مساء الخير الزول. Tout d'abord, سمحولي على la voix ديالي، أنا مريضة. Par la suite أنا هانية شعبان، مواطنة جزائرية، نمثل نفسي ونحكي على نفسي. جيت اليوم باش نعطي تفسيرات بارابور للقمع اللي تعرضنا له والتجاوزات اللي تعرضنا لها كي رفدونا لا بوليس نهار السبت سامدي لو 13 افريل. كنا حابين نديرو تجمع كونت باش ندو كونت على القمع والحقرة اللي رانا نتعرضوا لها والضرب ولا ريبريسيون ولي انتيميداسيون اللي رانا نتعرضوا لهم دوبي بريسك اون سيمين اي دمي. مجمع واحد حاب يدير تجمع ولا مسيره راهو يتنضرب، راهو يترفد، راهو يتغازا، كيما داروها وسي مع لي ستوديون الخميس اللي فاتت، كيما داروها لحقوا يديروها مع الشعب كاع بالجمعة. الشعب كاع تغازا تنضرب، تيراو عليه بلي بالون كاويتشو، عجايز، شيوخا، نساء، رجال، دي زونفون. هادي حاجة ما نقبلوهاش. اكسكوزيما. دونك حنا مازال ميم با ما تجمعناش، كنا قاعدين نشربوا قهوه كل واحد في بلاصتو. كان جايز امامي ومناضل تاع راجل تجمع شباب الجزائر، كان جايز بداو يضربوا فيه ويرفضوا فيه بطريقه ماشي كاع انسانيه. نيمبورط كال انسان كان يروح يقول لا لا سي سكو جي في، سي سكو جي في، رفضوني لا علينا. داونا من لا غروند بوست البراقي، هادي ديجا اول انزلاق. ما عندكش الحق تديني من دايره اون دايره، معليش. غير لحقنا دراري تفوياو نورمال، حنا لي فام 3 سوايع من بعد. تسمى لو كان تبعو مام الكومونيكي تاع لا دي جي اس ان اليوم، وكان كاش ما عندي حاجه هكا تخليني 3 سوايع في كوميساريون من بعد باش تفويني. معليش. جات مرا سيفيل تونو تاع مدني، بداو قتلك جوزي تفوياي. اوكي داكور، دخلت. الحاجه الاولى لا فيست، اوكي لي بوش، ومن بعد تيك الصباط وتخاشر حاشاكم، ومن بعد تيك تريكو، ومن بعد تيك السروال، ومن بعد تيك طلبت مني نحي ملابس داخليه ديالي. سي سكو جي في، نحات الملابس داخليه، قعدت غير بملبس داخلي واحد. فوالا، هادي حاجه ماشي نورمال. ابخي سا اون فيت زدنا قعدنا تماك حتى للوحده تاع الصباح، وطلقونا على الوحده تاع الصباح. ما هدرتش سور لو كو باسكو انا ما نعرفش. جو بونسي كو ça fait partie des procédures اجراءات تاع لا فوي. vu que c'était مرا c'était bizarre، مي ما باليش اسكو كانت في حقها ولا ما كانتش في حقها. ابخي كي فهمت باللي ما عندهاش الحق، سي سا انا اللي ابي دو بوفوار، سي سا ان ابي بوفوار. سورتو كو الدراري ما داروها لهمش وحنا داروها لنا. واش معناها سورتو كو دوبي لا سيمين باسي هو يقول لك نساء وشيوخه ولا جايز ولي فامي ما تخرجوش بالجماعه. دونك هذا كاع راهم حابين يديفيزيونا، عاودوا ولاو لطبايعهم. هذه الحاجه الاولى. حاجه الدوزيام، كاين ناس بزاف اللي قالك كي خرجتي على الوحده تاع الصباح خرجتي تعيطي حره ديمقراطيه وتتبسمي، سا فو دير كو ماشي يمكن واحد اخر تعرض صح واش تعرضتي. وي نخرج نقول حره ديمقراطيه اليوم وغدوه، حتى وين تولي حره ديمقراطيه تاع الصح. بن مهيدي العربي، بن مهيدي الله يرحمه، رايحين يشنقوه وهو كان يتبسم. والثورة تاعنا قلناها ثورة الابتسامة وسلمية. ils ont beau nous provoquer، ils ont beau nous humilier، يبهدلونا، يضربونا، عراونا، ما راناش طالقين. انا سي يبونس انا نتكلم على روحي، اذا عن بالهم باللي كي يقمعونا هكذا راني رايحه نفشل ولا راهم رايحين ils me mettent à genoux، qu'ils l'oublient. Moi je me mettrai jamais à genoux que pour que vive l'Algérie. كي ما مات بابا في 96 على الجزائر، انا اليوم je suis prête نموت على الجزائر. لو بوت ديالنا كاع جو بونس سي كو نساهمو نبنو الجزائر اللي تكفينا كاع.
دزاير اللي نقدروا نعيشوا فيها كاع انا وانت واليساري واليميني والفيمينيست واللي ماشي فيمينيست والراجل والمراه واللي ما عنده حتى انتماء. دزاير تكفينا كاع، وهذه هي دزاير تاع غدوه. وعندي وحنا هما الشباب الجزائري دزاير تاعنا رانا 70% ونا موان دو 35 ans، عندنا أقل من 35 سنة. هذا سا اوسي سي ميساج كو جو فيغ باسي للسيستيم. عمركم تقدر تكون طويل قد ما تقدر تكون طويلة، ما باسي تعياو تروحوا. دونك فوالا سا سيتي بور ريزومي ان بتي بو كيس كي سي باسي. دركا حابة نهدر على تاني حاجة كي خرجت الحكاية. انا جافي درت ستاتيو فيسبوك وانا بنت حي شعبي، انا بنت باب الواد. وفي الاحياء الشعبيه جينيرالمون ماشي نضحكوا على كلش، مي نستعملوا لومور باسكو ان سارتان مومون لومور هو الشغل بلاك هي الحاجه الوحيده اللي خلاتنا نقدروا نكملوا نعيشوا نهار بنهار. دونك انا قلت الشرطيه هذيك قالت لي سوفيتمون تاعكم يتنحاو كاع. انا نريبوندي لها نقولها نتوما او جاي نهار تتنحاو وتتحاسبوا كاع. Et donc du coup il y a des journaux, des pseudo-journaux, parce que journal qui est digne de ce nom يعيط للناس المعنية ويستفسر من عندهم ما يروحش يدي statut Facebook. Donc je dénonce ça. Les journaux اللي راهم يستعملوا des propos ويخرجوهم من الكونتكست ديالهم plutôt des mots ويخرجوهم من الكونتكست تاعهم اللي راهم يستعملوا في لي فوتو ديالنا بلا ما يقولوا لنا en fait. ما نسمح لحتى واحد يسي يلحق عن طريق une injustice ولا ظلم اللي عشتو انا كي كو سوا. واحد ما عنده الحق يتكلم باسمي، واحد ما عنده الحق يركب، واحد ما عنده الحق يخدم بيا، واحد ما عنده الحق يستعملني ولا يستعمل هذه القضية والتجاوزات اللي تعرضت لهم باش يديفيينا على لوبجيكتيف ديالنا تاع الحراك اللي هو السيستم هذا يدوا ديجاجي. لا مافيا هادية الدوا ديجاجي ولازم نقعدوا سلميين. هما راهم يبروفوكيو فينا، هما راهم يديفيزيو فينا باش يستعملونا بالواحد باش يلحقوا. ça marche pas comme ça. انا نقولها ونعاودها، انا مواطنه جزائريه شعبيه خرجت البارح والعام اللي فات والعام الجاي وحنقعد نحارب على جال بلادي باسكو هذه بلادي ونعيش هنا وعندي حق وواجب عليها بوان بار. اي اوسي اني حابه نشكر كاع الناس اللي ضامنوا معنا. اي اون بوكو كاع شعب اللي ضامن معنا واللي حوس يفهم واش صرا اكزاكتومون، والناس تاني بزاف اللي ما امنوش واللي قالك لا لا وكيفاش. من حقكم تامنوا، من حقكم ما تامنوش. باغ كونطخ واحد ما عنده الحق يشكك في الوطنيه تاع اي واحد. واحد ما عنده الحق يخمم باللي هو راه يدير البلاد اكثر من الاخر ولا هو عنده شرعيه فوريه. كل واحد يدير واش راه قادر يدير للبلاد ماشي لنفسك. حنا ملي بدات الحراك وحنا نخرجوا على الجزائر، جزائر دولة عدالة، جزائر دولة قانون، جزائر دولة حقوق، جزائر اللي كاع نعيشوا فيها بيان كل واحد يدي حقه. انا نخرجوا باش التجاوزات وداني نحكي ونروح للعدالة ونديبوزي بلانت باش هاد التجاوزات ما يزيدوش يصراو. اليوم مراه elle s'est permis تعرينا. وي لو مو كي نقول تعرينا يفي مال مي صح عراونا في كوميساريا. انا تعريت من طرف الشرطية في مركز الشرطة. هذه حاجة ما تصراش جامي. غدوة بلا كاين واحد اخرين لو كان ما نحطوش اون مي با ان تيرم ما نحطوهمش عند حدهم كابابل يصراو بزاف عفايس واحد اخرين. وتاني كاين دو بوين لي جو فو لي بريسيزي اوسي. كاين عباد اللي يقولوا فيمينيست ما فيمينيست. انا ماشي فيمينيست، ما عندي حتى حاجه كونتر لي فيمينيست، مي نعاود نقولها ونعاودها ما تسيوش ديروني دون اون كيلكونك كاز باش تستعملوا. نو انا مواطنه
بسيطة جزائرية مناضلة من أجل حقوق الإنسان، من أجل جزائر حرة ديمقراطية، جزائر الغد، دولة القانون. ويعطيكم الصحة. وحاجة برك أبا لا ريبريسيون، أبا لا ديكتاتور، ما نطلقوش، نخرجوا كل يوم. il faut pas se laisser démoraliser. وتاهي تولي شعبية مدنية حرة ديمقراطية.